les tailles. السلام عليكم خوتي، troisième vidéo في بوزري خوتي. السروال تاع دبار هاولي خوتي، هاد دخلنا غير في القبة خوتي، دخلنا غير في القبة خوتي. عاود دخل دوكا هاولي، عندنا بزاف les modèles هاولي في الفال تاعو خوتي. هذا راه في القبة في بوزريعه، علاش يكون في بليده في دويره الخميس نجمع حوانتيكا هاولي خوتي. ليك يجي انا جينا الاستيك خوتي، فيه جول تاع الاستيك. هذا السروال الاصلي خوتي تاع دبار، ليك يجي خوتي vrai vrai شباب. هاو بحالو تاع بوزريعه هذا خوتي، من S double XL هاولي. première couleur ال noir تاعو خوتي، deuxième couleur خوتي هاولي، من S double élastique خوتي، مع قميص تحت قميص خوتي عالمي من تحت هاولي خوتي. في ال gris تاعو هذا، في ال gris تاعو ال noir تاعو هذا، عندنا في ال gris تاعو خوتي هاولي. عندنا ثاني خوتي في ال gris تاعو هاوليك، عندنا في ال ton marron خوتي، هذا في ال gris تاعو. عندنا في ال ton marron اللي لابسه هاوليك، عندنا هذا الموضة خوتي. شوف شي حكم لي وليدي، هذا ton marron اللي لابسه هاوليك خوتي. هذا خوتي نفس تحت قميص ton marron هاوليك، ال ton marron خوتي هذا هاوليك خوتي، هاوليك معمر ب les couleurs خوتي هاوليك. وين لابسو هاوليك خوتي، هذا اللي لابسو فيه ال noir، فيه الهذا، فيه ال vert هاوليك ال noir تاعو خوتي. هذا في ton marron خوتي، هذا لابسو. هذا خوتي سروال عالمي، هاو deux poches من اللور كيما تيعملوا هاوليك خوتي، deux poches من pression خوتي هاوليك. لابسو خوتي تحت خوتي، القماش تاعو حنين خوتي، ها لابسو مع قميص gris خوتي هاوليك. ليك شباب بزاف، نحبكم كاع في خوتي، مرحبا بكم.